خويا حياك الله. حياك الله. السلام عليكم. صاحبي، قبل ما نبدا معك دوكا باش المشاهد الكريم يعرف مع من راني صح، شوفوا هذا الفيديو ونعاودوا نولوا. ايه رايك في اللعيبة كلها؟ وهل في حد من اللعيبة يقدر يوصل للعالمية؟ Primero, muchas gracias por esta oportunidad, por esta experiencia. La verdad que le deseo lo mejor a todos estos jugadores. Y si tengo que quedarme con alguno, creo que lo que hizo Musa me gustó mucho. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا exactement راني في زيرالدا. زيرالدا وين؟ في القرية. هنا راح نشوفوا un jeune تبارك الله يلعب بالون كيما نقولوا احنا بالدرجة طاير. Imagine هذايا كان sollicité من عند les grands joueurs، oui، les grands joueurs تاع العالم. هضروا عليه شحال من واحد، شحال هضروا عليه بزاف. Imaginez يهضر عليك خافير زانيتي، يهضر عليك ديل بيرو، تكون عندك un terrain وين تلعب غير مع les grands. Après يوصل لهنا ما لقاش عليها وين. السيد jeune في عمره 25 ans، الحاج اللي تاني jeune مصغر mais حاج بيت ربي، اخلاق كلش. هاد le jeune هدايا راهم coachés من عند ولاد حومتو، ناس زيرالدا اصحاب القرية، هادوما اللي راهم يعاونوا في وليد حومتهم. السيد حاب ي désespérer، السيد حب يحبس، mais bon، mais ولاد حومتو ي pousser وه باش ما يبطلش، parce que على بالهم باللي السيد c'est un champion وقضية وقت برك حتى وين يلقى un manager ولا يلقى كيفاش شكون اللي يعليلو جناحه ويطير. تبعونا. Bon، العلاقة بدات كيما رحت l'académie تاع دي فيكتوريوس. كان l'entraîneur تاعنا كان سالغادو، كانوا معاه les entraîneurs تاني من اسبانيا، الله يبارك، تما ناس خادمين في ريال مدريد. Les entraîneurs اللي كانوا معاه خادمين في l'école تاع l'Atlético، تما ناس ماشي n'importe يقدر يوصل واش دايرين هما. وهما كانوا كل سمانه يجيبوا لنا هكذا ضيف les grands joueurs. نهار جابوا ديل بيرو، خطره رونالدينيو، خطره تيري هونري. دقيقه، ديل بيرو، كي نروحوا لديل بيرو نعطي لهم الفيديو تاع ديل بيرو واش قال عليك. شوفوا ديل بيرو واش قال على خونا. And Musa, you score probably the best goal, the best execution is yours. واش العلاقة اللي تاني تربطك مع ديل بيرو؟ ديل بيرو كيما هو كيما les invités الاخرين. وحاجه واحدة اخرى الناس ما تعرفهاش ثاني بزاف، هما هادو c'est vrai des grandes stars mais متواضعين بزاف، ما تقدرش t'imaginer شحال متواضعين. بالك شو كيما رانا مريحين انا وياك ورانا نقصروا هكذا هكذا ومع الناس. Ça fait plaisir. وعندهم اخلاق و صح. تقدر تحكي لي على دبي وين كنت؟ Bien sûr، كنا في دبي، كنا 20 joueurs كاع les pays arabes. كنت انا برك نمثل الجزائر، معناها برك اللي كنت رافد العلام تاع البلاد. Ça fait plaisir و je pense مثلتو احسن تمثيل. الحمد لله يا ربي وين وصلت. Bon، la fin كي خسرنا بال vote، التصويت تاع الناس، ماشي راي تاع لي. لا لا، التصويت هذاك ما كانوش بزاف خاوتك الجزائريين تما، c'est pour ça. Voilà، وحاجه واحدة اخرى، هما تاع مصر ولبنان عندهم les médias يتبعوا بزاف هادو صوالح، ماشي كيما حنا شوية راك تعرف الجزائري. كيما نقولوا شغل كنت تماك كنت وحدك شوية. كنت وحدي، وزيد انا هذاك الوقت ما كنتش نعرف كيما دوكا. Par exemple لو كان انا ما كنتش نعرف هذه تاع الصفحات تاع الفيسبوك هادو الكبار، تعيط les télévisions تقول لهم يمشوا لك يديروا لك la publicité باش الناس ت voter عليك. تما انا ما كنتش نعرف هادو الصوالح. يعني انت كنت تلعب mais كنت مخبي. تما كنت، voilà، تقدر تقول كنت مخبي، وهذيك هي الحاجة اللي دارت عليا à la fin. صح. الان دوكا هنا في الجزائر، راك هنا في الجزائر، محال وشنو المشكل تاعك هنا دوكا؟ هنا كي راك هنا c'est quoi ال problème ديالك؟ والله غير المشكل تاع كرة القدم ماشي انا الاول وماشي انا التالي نحن نحكي عليه هنا في الجزائر. Mais كيما حكى، ما نقدرش انا نحكي لكم اكثر من اللي حكى في الحصه. حصات ما عندهمش بزاف في القناة تاعكم بلاد اللي مشكورة اليوم راهي ضيفه عندنا. القناة تاعكم البلاد استضافوا بوشامه اللي كان manager هذا العام تاع ال MCO. تقدروا تسمعوا له تعرفوا المشاكل، 1% تاع المشاكل اللي صارين في كره القدم في الجزائر. صح، انت كيما انت المشكل تاعك مشكل تاع manager. Voilà. صح، comment ça se fait انت تلعب مليح كيفاش؟ صح، نسقسيك دوك، انت انسان راك sollicité من عند les grands joueurs، هادي انا شفنا بعينينا تلعب مليح، ما عندكش problème كيما نقولوا في النفس ولا respiration تاعك ولا سما راك لاباس بك الله يبارك؟ لا لا، الحمد لله. يعني وين راه المشكل دوك؟ ابي دوك انا ما غاديش نهضر عليها انا ولا يهضر عليه واحد اخر. تما les grands joueurs في le monde لعبوا les coupes du monde هضروا عليه، تما ما كاش اللي يعرف خير منهم، وهذوك ما عندهمش المعرفه، هذاك ما يستعرف بلي وليد فلان وليد فلان. لا لا خويا، دوك انا كي يهضر لك على زانيتي، يهضر عليه دال بيرو، يهضر عليه فلان فلان فلان، حنا ما نبانوش كاع. معلوم. Parce que معلوم. ما تاع équipe ما تاع معرفه، او كاين هنا كاين journalistes برك les plateaux، بلا ما نسيتي les plateaux، كاين joueur والله ما يعرف يدير contrôle يدي 200 مليون، صح ماشي صح؟ دوك هذا عطي له chance خويا، بينو قال ولا ما تعرفش يلعب خويا انا نخلصك. صالح هو بريزاوه، هو كان حاب يحبس les entraînements غير كيما من باك حنا معه وترجع. رجعت voilà، وليت نونطيني معاه في البحر، ندير له courage، ايا نجري ويا من هنايا ايا هكذايا، تسمى عاودت له la volonté. دوك الحمد لله راه préparation، راه يونطريني، راه مليح والحمد لله. ان شاء الله، احنا اللي علينا ان شاء الله احنا تاني نموتيفيوه. لقينا له les contacts في l'étranger، problème ديالو كي ما عندوش تما ال dossier تاعو ناقص، كي ما تكونش عنده licence لهنايا. تسمى عندي contact واحد في l'étranger، ال manager في l'étranger، كي بعث له ال CV ديالو قال لي ال dossier تاعو ناقص. يعني ما يعني هذا المشكل تاعو ما كانش مكوتشي، c'est ça؟ Voilà، تقدر تقول هكذا، parce que كي دخلت شغل كنت حاس روحي مبحر، ما على باليش واش راح ندير. كنا موالفين كي كنا صغار تلعب تكمل عامك، عام الجاي على بالك بلي راك في l'équipe و y a pas de problème. كي توصل senior تولي فيها دراهم وتولي فيها المشاكل هذوك على بالك، تما من بعد يولي ماشي غير sport، يدخلوا عفايس واحد اخرين à part sport، هذوك انا اللي ما كانوش عندي. عباك حنا عندنا جره شابه، على بالك ولا؟ على بالي. والله غير صح، والله غير جره. الحمد انا لله. يعيطوا لنا الجره. والله غير الحمد لله. و justement خيركم كبير وان شاء الله ربي يجازيكم، ودعاوي الخير لكم تدوهم نعطيك مع حاجة. الناس اللي راكم تروحوا ليهم، هذوك المظلومين، هذوك اللي الناس ماهوش يشوفوا فيهم، ان شاء الله ربي. نعطيك حاجه، انت تاني joueur رياضي وعندك صوت، حاجة نقول لك انا، ال but تاعي عباك وشنو ال but تاعي؟ اليوم قعدنا هكذا، غدوه ان شاء الله ريح في tribune ونشوفك تلعب. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله كي تريح في tribune فرحك. ان شاء الله. يقول لك المثل: اللي فات وقته ما يطمع في وقت الناس، وانا انسان اللي تغيظني عمري وقتي فات، بصح ما نحبش انايا اللي مازالهم الله يبارك مغمومين كيما هذا، تبارك الله، طاقة طاقة الله يبارك عليه، طاقة كبيرة، راه مخبي قاعد في القرية في زيرالدا قاعد هكا كبرك. La chance parce que ملي راني هنا في الجزائر وراني وصلت l'âge تاع senior، jamais jamais ديت عطاوك la chance. Jamais ديت la chance تاعي باش نبين باللي est-ce que نقدر ولا ما نقدرش. ربما انتم راكم مشكورين والحمد لله انكم درتوا مبادره، بصح كاين d'autres رجال اللي مساكن في الجنوب ولا في الشرق ولا في اماكن الظل كما يقولوا هما، ما كاش فرص، ما كاش كذا. انا المشكل الثاني انه عندنا مشكل سماسره، ما عندناش مشكل manager. هو كي كان في l'USMA ولعب دار l'USMA l'école، ومن بعد انتقل مدرسه العريقه ثاني تاع القبه، école تاع القبة وين لعب espoirs ولعب في نهاية البطولة وين طلعت البارادو، العام اللي طلعت بارادو لعب 5 6 ماتش في match senior، لعب en senior مع القبه. درك انت الا عندك ناس سماسره، ما عندكش manager اللي انت يقول لك نديك وبصح la première année انا نخلصها ومن بعد deuxième année انت تخلص. Est-ce que هنا رانا في الرياضة ولا رانا في السوق تاع الكرارس تاع الحراش ولا رانا في الدلالة ولا وين رانا؟ هذا والله العظيم انا يسمع دابا لعب عندي en minimes، en cadets، même في l'école جاب لي ربي il est passé عندي، c'est un élément doué. والله راني حاير كيفاش هاد les dirigeants هاد les clubs ولا انا ديتو المديه، رحنا un peu على بالك en retard la préparation، comme j'ai des amis تماك عندي parce que j'ai fait avec لعبت contre عليهم وكاع، gardé de bonnes relations، دار لي une faveur ولا غير شدوه شافوه، قال لي هذا نقردوه الطفل هذا. تما عجبهم. شدوه في l'effectif، داروا un petit match هكذا، ils ont gardé وه، غارداه لكحل هذاك، c'était بالكحل. Le meilleur joueur تاع مديه كان à l'époque، تلاقينا، bon نعرفو، دار لي une faveur، بصح c'est ses jambes، رجليه، parce que ما كاينش sentiment في ال football، وال football c'est un spectacle. حق انسان راه يلعب ويشوفوه. انا j'ai pas compris وعلاش الطفل هذا، والله العظيم je sais pas، بالك ما يخلصش لي، ما يخلصش هادو، bon حاشا ماشي كاع les هادو اللي يدو les joueurs، بالك ما يخلصش، بالك. ما عندوش، هو ما عندوش مسكين. زوالي إيه. باش نتفاهموا، كلام كبير استاذ، بين قوسين السيد هذا، le jeune هذا تبارك عليه، باش نفهموا انسان زوالي، باش نتفاهموا. دوكا كمل، تفضل. وثاني قلت لك كان معايا عرجي معاه، ben هذا il était très supérieur الطفل هذا، il était، والاخر يلعب في l'USMA ولا ما لعبش. خويا العزيز، انت هذا وليد حومتك وانت واحد من الناس راك تشجع فيه، يا خويا واش تقدر تقول؟ هذا الانسان زوالي، وليد حومتي، تربى معايا، يعطوا له une chance ويحاسبوه. هذا. وان شاء الله يوصل للعالميه. شفنا les joueurs كبار خرجوا من احياء صغيره، par exemple تاع l'avant-centre تاع سيتي هذاك في 2014 la Coupe du monde تاع بريزيل، كان يسبق في ال trottoir، دركا ولا من احسن لاعب في العالم. علاش؟ عطاو له une chance. une chance، وما قالولوش شكون باباك ولا شكون بحثك، عطاولو une chance. زوالي هذاك، ما عنده ni باباه ni ما والو، هذاك زوالي، عطاولو une chance، بين واش يسوى. اسلام موسى عنده les qualités ماشي تاع معرفه، تسمى عنده les qualités، اعطوا له une chance وخلوه، على بالنا باللي قادر يديرها. المهم احنا اللي علينا، السيد هذا ماذا بينا نمدوا له la chance تاعو وخليه يعلي بجناحته على لا لا.